وحاجة نقولها لكم، عمركم ما تسمحوا في أحلامكم أبدا، ولا تتخلاو على شغفكم في الحياة من أجل كلام الناس ولا الهضرة، ولا يقول لكم ما تقدروش، ولا يتمسخروا بيكم، ولا يضحكوا عليكم. اللي حب يهضر العام طويل، اللي حب يتمسخر العام طويل، اللي حب يستصغر منك العام طويل، اللي حب يقلل من قيمتك باش يحسسك بلي انت هاك ولا واش درت ولا واش حققت ولا ما درت والو. شتو اصغر حاجة ديروها، اصغر حاجة ديروها هي انجاز. وكل واحد كيفاش يشوف انجازاته، كل واحد كيفاش يشوف. واحد ما عنده الحق يجي يستصغر من انجازك ولا يقول لك لا لا انت ها واش درت. ها بالنسبة ليك الا انت درت تكفيك، الا انت لحقت النقطة ولا الهدف كنت راسمه ولا الحاجة، انجاز بالنسبة ليك وتكفيك. استمر استمر ما دام عندك قلب نابض ومازالك على قيد الحياة. افضل مليون مرة انك تعيش حياة تتمنى فيها الموت.